السلام عليكم ورحمة الله. إذن غادي نكملو لو كور repérage dans le plan، يعني المعلم في المستوى. إذن درنا لا بروميير بارتي اللي هي repère et coordonnées، ودرنا لا دوزيام بارتي اللي هي coordonnées d'un vecteur، ودابا غادي نديرو لا troisième بارتي distance entre deux points، يعني المسافة بين نقطتين، وغنديرو لا quatrième بارتي اللي هي coordonnées du milieu d'un segment. إذن هاد لي دو بارتي غادي نديروهم في واحد لا فيديو. فوالا لو دونك قبل ما نبداو لو كور دونك غادي نديرو ان رابيل، واحد التذكير يعني اللي فايت لكم درتوه في السنة الأولى إعدادي. الوغ دونك باغ اكزومبل هنا راه في السنة الأولى إعدادي كنتو كتقراو غير لاكس دي زابسيس، يعني هي لونيتي او اي. فوالا دونك باغ اكزومبل عندي واحد لو بوين ا هنايا وواحد لو بوين بي إيسي. فوالا دونك اش كنا كنديرو باش نحسبو واحد لا ديستونس ا بي؟ دونك هاد لو بوين ا اش عندها هنايا؟ عندها اكس ا فوالا في لابسيس، وهاد بي عندها اكس بي. فوالا حيت قلنا هذا لاكس دي زابسيس، ولا كنقولو لاكس دي زيكس. فوالا دونك كنا كناخدو دونك فينا هو لابسيس لو بلو كورون هو اكس بي بيان سور. ديما الاعداد اللي كاينين هنا على اليمين كيكونوا كبر من الاعداد اللي كاينين على اليسار، دونك كناخدو اكس بي موان اكس ا. فوالا هكا كنديرو باش كنا كنلقاو لا ديستونس. الوغ دونك دابا الا بغينا نحسبوها قلنا او اي هي لونيتي، دونك ها 0 ها 1 2 3، دونك هنا 4 5 6 7 8 9 وهنا 10 11. فوالا دونك اكس بي فينا هو اكس بي عندها 9 فوالا موان اكس ا عندها 4، دونك 9 موان 4 هي 5. فوالا دونك لا ديستونس ا بي هنايا شحال تساوي؟ هي 5. فوالا ها هي الا جينا نحسبوها نديرو لا فيريفيكاسيون، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. فوالا دونك 5. دونك هذه هي الطريقة، كنديرو اكس بي موان اكس ا. فوالا الوغ دونك دابا هنايا عندي لاكس دي زابسيس وعندي لاكس دي زوردوني. فوالا دونك كنتو كتحسبوا لا ديستونس الا كان عندك فقط لاكس دي زابسيس، دونك هذيك ساهله. دابا عندي لاكس دي زوردوني ولاكس دي زابسيس وعندي هاد لا ديستونس ا بي. كيفاش غادي نحسبها؟ اولا الحالات اللي هما ساهلين يعني نحسبهم، يعني باغ اكزومبل عندي واحد لو بوين ا هنايا واحد لو بوين بي هنايا. فوالا دونك بغينا نحسبو هاد لا ديستونس ا بي، اشنو كنديرو؟ فوالا دونك هنا راه لا دوات ا بي ولا نقولو هاد لو سيغمون ا بي راه باغاليل مع لاكس دي زابسيس. فوالا دونك هنا شنو كنديرو لا بروجيكسيون ديال ا، دونك هنا اكس ا، كنديرو لا بروجيكسيون ديال بي، دونك هنا اكس بي. دونك لا ديستونس ا بي اش كنقولو هي اكس بي. فوالا حيت هذا هو لابسيس لو بلو غران، الافصول الاكبر ناقص هاد الافصول اللي صغير هذا. فوالا وكنحسبو لا ديستونس. باغ اكزومبل هنا اكس بي شحال عندها؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 5 6 7 ناقص اكس ا عندها 2. فوالا دونك سي 5. فوالا دونك لا ديستونس ا بي راه كتساوي 5. مزيان. الوغ الحاله الاخرى هي الا عندي مثلا هنا او و اف مثلا هنا. فوالا بغينا تاني نحسبو هاد لي ديستونس او اف، هادي تاني حتى هي ساهله. علاش؟ حيت او اف باغاليل مع لاكس دي زوردوني هنايا. دونك هذا اللي هنا اش غادي يكون عندي هو يكغيك او، وهذه اللي هنا هي يكغيك اف. فوالا دونك الا بغينا نحسبو تاني هاد لا ديستونس او اف هنايا غادي نديرو يكغيك اي او موان، حيت هذا هو لوردوني بلو غران موان يكغيك اف. فوالا وكنحسبوها يكغيك او راه هي 1 2 3 4 5 6 7 ناقص يكغيك اف هي 1 2 3 4 موان 4. فوالا هي 3. فوالا دونك هاد لا ديستونس او اف هي 3. فوالا دونك هاد الحالات راه ساهلين هادو، فاش كيكون عندي هاد لو سيغمون باغاليل مع لاكس يا اما دي زابسيس ولا دي زوردوني. الوغ دونك دابا نجيو لهاد الحاله فاش عندي هاد ا بي، هاد لا ديستونس ماشي باغاليل لا مع لاكس دي زوردوني ولا مع لاكس دي زابسيس.
Alors donc اش غنديرو ليها؟ donc هنا راه غادي نستعملو لو تيوريم دو بيثاغور. فوالا دونك هنا عندي هاد لو تريونغل هو الى كتلاحظوه. فوالا دونك سي ان تريونغل ريكتونغل في هاد لو بوين هذا. فوالا دونك اش كتقول لي بعدا لو تيوريم دو بيثاغور؟ الا كان عندي ان تريونغل ريكتونغل هنا فوالا باغ اكزومبل اون ا alors l'hypoténuse اللي هو بي سي او كاري اش كيساوي؟ l'hypoténuse او كاري كيساوي لا سوم دي دو زوتر كوتي، يعني كيساوي ا بي او كاري زائد ا سي او كاري. فوالا هادي لو تيوريم دو بيثاغور راه درناها. الوغ دونك هي اللي غادي نطبقو هنايا. دونك ا بي سي بلاصه بي سي l'hypoténuse اللي عندي هنا دونك هذا راه سي ان تريونغل ريكتونغل في هاد لو بوين. دونك l'hypoténuse ها هو ا بي او كاري. فوالا اش غادي يساوي ليا؟ غيساوي هاد لا ديستونس او كاري بلس هادي او كاري. فوالا دونك نجيو دابا لهاد لا ديستونس هادي نحسبو هادي ها هي اش كتساوي. اش كتساوي هاد لا ديستونس؟ هاد لا ديستونس راه باراليل مع لاكس دي زابسيس. فوالا اذا غنديرو ليها الطريقه اللي درنا قبيله. دونك شنو هو هاد لو بوين؟ هذا هو اكس بي مزيان، وهاد لو بوين هذا هو اكس ا. فوالا دونك الا بغينا هاد لا ديستونس شنو هي؟ هذيك لا ديستونس هي اكس بي فوالا موان اكس ا. فوالا داكشي اللي درنا قبيله مزيان. دونك اش كتقول لك لو تيوم دو بيثاغور؟ بي سي او كاري كيساوي ا بي او كاري، يعني هاد المسافه او كاري. فوالا دونك هادشي خاصنا نديرو ليه او كاري، حيت دابا لقينا غير هاد لا ديستونس هادي من هنا لهنا مزيان بلس ا سي او كاري بلس يعني هاد لا ديستونس الاخرى حتى هي او كاري. الوغ اش كتساوي هاد لا ديستونس؟ الوغ هاد المره هادي راه باراليل مع لاكس دي زوردوني. دونك غنديرو تاني لا بروجيكسيون. دونك هذا راه y بي وغنديرو لا بروجيكسيون ديال هادي. دونك شنو هي هادي؟ هادي راه y ا. فوالا الوغ دونك اش كتساوي دابا هاد لا ديستونس؟ y بي موان y ا. فوالا y بي موان y ا. الوغ هادي حتى هي او كاري. فوالا دونك دابا ها هي لو تيوريم دو بيثاغور. دونك ا بي او كاري l'hypoténuse او كاري. فوالا اش كيساوي؟ كيساوي هاد لا ديستونس او كاري اللي هي هادي اكس بي موان اكس ا او كاري بلس هاد لا ديستونس او كاري اللي هي y بي موان y ا او كاري. فوالا الوغ دونك دابا بغينا ا بي. الوغ دونك اش كنا كنقولو؟ الا لقينا ا بي او كاري ايكال 3 دونك كنقولو بلي ا بي اش غيساوي؟ غيساوي غاسين دو 3. فوالا كنا كنقولو بحال الا درنا غاسين دو ا بي هنا غاسين هنا غاسين باش تمشي ليا 2 دونك كتبقى لي ا بي ايكال غاسين دو 3. دونك هنا اش غادي تساوي لي ا بي؟ بيان سور هي لا غاسين ديال هادشي كله ديال اكس بي موان اكس ا au carré plus yb moins ya tout au carré. Voilà. Alors donc هذه هي القاعدة اللي غادي تحفظوا دابا، خاصها تحفظ. alors donc منين جات هذه؟ راه منين جات من لو تيوريم دو بيثاغور. فوالا حنا نتوما راه غادي تحفظوا هذه ديريكتومون، توليو تحطوا هذه وتطبقوها. مثلا نديرو حنا دابا واحد المثال. عطيتك مثلا واحد لو بوين هنايا ام وواحد لو بوين هنايا ك. فوالا اذا ها هي مثلا هاد لا ديستونس ام ك بغينا نحسبوها. فوالا دونك شنو غادي نديرو؟ دونك ام ك كتساوي، ها هي القاعده، غاسين ديال اش؟ اكس ام ولا اكس ك موان اكس ام او كاري بلس اش قلنا y ك موان y ام. فوالا او كاري. فوالا ايغال غاسين دو. دونك دابا غادي نجي غادي نقول اكس كا. فين هي اكس كا؟ يعني لابسيس شحال هنا؟ دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك 10 موان اكس ام. اكس ام شحال هنايا؟ 1 2 3 4 5 موان 5. فوالا او كاري بلس y k يعني لوردوني هو 2 موان y m ها هي 1.
au carré. Voilà, égal. Donc 10 moins 5 est 5 au carré, plus 2 moins 1 est 1 au carré, est égal. Donc 5 au carré est 5 fois 5. Et qui dit 10. Attention, on est 5 au carré. Et 5 fois 5 est 25. Plus 1 est égal à la racine de 26. Voilà, donc la distance MK هي racine de 26. Voilà. إذا هذه هي la distance entre deux points dans un repère. Alors d'abord on dit la propriété. Voilà, donc distance entre deux points. Voilà. Donc soit A et B de points de coordonnées A, X, A, Y, A, B, N, X, B, Y, B dans un repère orthonormé. Donc maintenant le repère يكون orthonormé يعني orthogonal يعني OI معمودية على OJ ونورمي يعني OI كتساوي OJ. alors donc هي القاعدة راه درناها. donc xb moins xa au carré racine xb moins xa moins xa au carré plus yb moins ya tout au carré. voilà. donc راه قلنا واخا درتي xa moins xb راه تتبقى صحيحة وهنا خاصك دير ya moins yb. voilà. donc نديرو un exemple. donc قال لي qu'on considère les points E, F. voilà, calculer la distance EF. voilà, donc نجي كندير EF égal ها هي القاعدة racine ديالاش نبدا بحال بديتي F ولا E c'est la même chose. donc نبدا مثلا انا ب F. donc XF moins XE au carré plus كنزيد عليها YF moins YE tout au carré égal. donc voilà هي القاعدة. دابا غادي نعوضو بلي chiffres بالأعداد. XF ها هي moins 2 moins XE moins 8 au carré. voilà plus YF ها هي YF 4 moins YE. donc هنا ما نساوش YE عندها moins 2 donc moins مع هاد لو moins غادي تولي plus 2. voilà au carré est égal à racine de donc moins 2 moins 8 هي moins 10 au carré plus 4 plus 2 هي 8 au carré. voilà est égal moins 10 au carré. donc ديما هنا au carré هاد لو moins تيولي plus. voilà donc ما نساوش هنايا راه كنلقاو لي النومبر بوزيتيف. عمرنا غادي نلقاو هنا راسين ديال النومبر نيجاتيف هنايا. donc 100 voilà plus 8 au carré هي 64 est égal à racine de voilà. voilà donc la distance EF راه هي racine de 164. voilà. alors la deuxième question. voilà donc la première question يعني كيعطيوني دو بوين كيقول لك لقى لا ديستانس. فوالا اولا كاين هاد الشكل الاخر ديال لي كيسيون كيقول لك on considère les points voilà A et B déterminer les coordonnées du vecteur. alors voilà donc كيجي السؤال الاول كيقول لك عطيني لي كوردوني ديال لو فيكتور AB. donc نجيو تاني هنا AB شنو هما لي كوردوني. donc الطريقه قلنا XB moins XA. voilà ولتحت كنديرو YB moins YA. voilà donc AB غيكون عندها XB هي 1 moins XA 4 YB هي 5 moins YA هي 4. voilà donc هاد لو فيكتور AB اش غادي يكون عنده في لي كوردوني عنده moins 3 في l'abscisse و عنده 1 في l'ordonnée. voilà. alors donc كيجي في la deuxième question كيقولو calculer la distance. voilà donc AB égal اش غتساوي لا ديستانس هنايا. donc فايت لينا لقينا لو فيكتور AB. donc لا ديستانس ما غاديش ندير تاني هاد الطريقه هادي ما غاديش نجيو ندير هاد الشيء كله ونعاود الخدمه من الاول. donc راه فايت ليك حسبتي XB moins XA ها هي 3 ها هي XB moins XA فايت ليك حسبتيها
وفايت لك حسبتي y b moins y a. ها هي. دونك هنا اش غادي دير؟ راسين x b moins x a راه حسبتيها هي moins 3 au carré. Voilà, plus ها هي y b moins y a plus 1 au carré. Voilà, est égal. Donc moins 3 au carré, il y a moins 3 fois moins 3, moins fois moins tous les plus. 3 fois 3, il y a 9, plus 1. Donc c'est racine de 10. Voilà, donc AB, voilà, ça veut racine de 10. Voilà. Donc, donc attention, on a les deux questions qui disent déterminer les coordonnées ديال le vecteur. ملي كيقول لك la distance راه ساهله نخرجوها من le vecteur. ها هي. Voilà. Alors هنا ملي كيقول لك la question directement calculer la distance EF راه كنديروا القاعده كلها هي وكنطبقوها وكنحسب. فوالا. اذا هادشي اللي كاين في لا ديستونس اونتر دو بوين، يعني تحفظ هاد القاعده هادي وصافي. راه الا قال لك كالكولي لو فيكتور يعني راه عاونك، يعني لقيتي لو فيكتور وغادي تجبد منه لا ديستونس. غير اتونسيون ما تغلطش في هاد لي كوردوني ديال لو فيكتور، حيت الا غلطتي في لي كوردوني ديال لو فيكتور راه مشات ليك لا ديستونس. Voilà, donc quatrièmement, donc on déduit les coordonnées du milieu d'un segment, يعني الإحداثية ديال منتصف القطعة. Voilà, donc راه سهلة، يعني soit A et B de points de coordonnées x, a, y, a, b عندها x, b, y, b dans un repère OIJ. Alors donc si M le milieu du segment AB, alors donc il a qu'un عندي واحد le segment par exemple AB ها هو. Voilà, donc bien sûr dans un repère فواحد المعلم، وعندي واحد النقطة M le milieu ديال هاد لو سيغمون. دونك راه لي كوردوني ديال M اش كيكونوا. فوالا، دونك كناخدو يعني لابسيس ديال A كنزيدو عليه لابسيس ديال B وكنقسمو على جوج. فوالا، دونك كنديرو XA plus XB على جوج ها لابسيس، و لوردوني كنديرو YA plus YB sur 2. Voilà, donc راه سهلة. إذا غنديرو un exemple. Voilà, قال لك calculer les coordonnées du point K, le milieu des segments AB dans chacun des cas suivants. Donc كل حالة من هاد الحالات قال لك لقى لي les coordonnées du point K, K le milieu du segment AB. Voilà, donc في هاد الحالة هادي K اش غادي يكون les coordonnées ديال le point K. Bien sûr XA plus XB sur 2 في l'ordonnée في l'abscisse ou l'ordonnée غادي يكون YA plus YB sur 2. Voilà, donc K XB moins 3 plus 7 sur 2 ou l'ordonnée غادي يكون 4 plus 2. Voilà, sur 2. Donc K غادي يكون عندنا moins 3 plus 7 هي 4 sur 2 moins يعني 4 sur 2 ou l'ordonnée غادي تكون 6 sur 2. Voilà, donc K. Voilà, donc K غادي يكون عندها 4 sur 2 هي 2 6 sur 2 هي 3. Voilà, donc عندها 2 2 3. Alors نجيو le deuxième cas. Voilà, donc هنا K غادي نديرو 1 plus moins 1. Voilà, donc ديما كنزيدو l'abscisse مع l'abscisse 1 plus moins 1. Voilà, sur 2. Ou l'ordonnée غادي يكون moins 2 plus moins 4. Moins 2 plus moins 4. Voilà, sur 2. Voilà, donc K غادي يكون عندها 1 plus fois moins هي غادي يكون 1 moins 1 sur 2 moins 2 moins 4 sur 2. Voilà, donc K غادي يكون عندها donc 1 moins 1 هي 0 sur 2. دونك هنا ما نساوش هنا درنا موان 2 بليس في هاد لو موان هي موان، داكشي علاش درت هنا موان 4. دونك موان 2 موان 4 هي موان 6 sur 2. Voilà, donc K 0 sur 2 هي 0 moins 6 sur 2 هي moins 3. Voilà, donc في le deuxième cas راه عندنا K عندها 0 moins 3 و في le premier cas عندنا K عندها 2 et 3. Voilà,
Et on arrête là. Donc هادشي اللي كاين في هذا لو كور ديال repérage dans le plan. وكنتمنى لكم التوفيق et bon courage.